السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير. المهم هاد النهار غنمشي للسوق. المهم راني في السوق، شوفوا القوامج شحال زوينين، ولكن ما لقيتش لي انا فيهم غير S، شي صغارين، والو ما لقيت والو. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كنقلب دابا يجيب لي واحد اخرى. المهم هادو زوينين بزاف، هادو دايرين 6 اورو، قوامج واعرين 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 بزاف. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى يعجب لكم هادشي، يعجبو لكم القوامج. المهم القوامج هنا رخاص، ماشي بحال المغرب، المغرب فيهم القوامج غاليين. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غنكملو هادشي وانا عندي البغرير، غنشترك معكم البغرير. جينا من جلسنا شويه، جينا عيانين، جلسنا شوية قلت غندير البغرير. المهم درت كاس ديال ال force والكاس ديال السميده، السميده ديال الحرشه، درت معلقه الملحة والمعلقه ديال الخميره ديال العجينة معجونه. المهم غنخلط هاد العناصر مع بعضياتهم، خلطو مزيان. دابا غنجيب الماء. نتمنى يعجب لكم هذا الفيديو وعجب لكم هذا البغرير اللي درت. المهم البغرير ساهل، ما فيه لا خلط منها لا جلط منها، دغيا كيوجد، 10 دقائق كيوجد. وهادشي اللي كاين. هادشي اللي. المهم غندير كاس ديال باش عبرت السميده وعبرت الطحين، غنعبر به الماء، عبرت به الماء، درت كاس، نزيد كاس اخر، غنخلط، غلطت على حسب الخليط شحال غيهز ليا ديال الماء. المهم نشوف شحال غيهز ديال الماء. خلطت مزيان، ما تحتاج ديروه طحنوه في هذاك الكاس ديال الكهرباء، ولا ديروه غير باليد احسن. ديروا لا Moulinex لا والو، ديروه غير باليد. الطراب ديال الكهرباء دغيا كيخمر، حتى هو دغيا كيخمر، ولكن هذا الشيء حتى هو دغيا كيخمر. لازم نديرو ما بقاش 10 دقائق ولا كيديروا هذوك ديال الكهرباء. المهم انا خليته 10 دقائق بقيت كنطيب 10 دقائق، خليته يخمر شويه. دابا غندير ليه السلوفان، غندير ليه السلوفان ونخليه يخمر. ما نخليه يخمر شوية، خليته 10 دقائق. المهم دابا راه خمر، غنجرب معاكم نشوفو كي داير. ها هي العجينة جات زوينة بزاف، ما خفيفة ما ثقيلة ما خفيفة. المهم جات هي هذيك. دابا غنمشي نطيب، بسم الله على بركة الله. المهم خليكم معايا، دابا انا نقصت ليه غير شوية البوطه باش طيب مزيان. ما تجهدوش البوطه بزاف، حيت راه كتبان لكم مجهده، راه ما مجهداش بزاف، كنخليوها غير شوية، شي شوية ولكن normal. هادشي اللي كاين. وانا نقصت ليها بزاف وخليتها باش تطيب على خاطرها، باش تهز طياب.